السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم عندنا الدرس الثامن من ال HTML. قبل ما نبداو غادي نديرو تذكير خفيف للدرس اللي داز قبل. الدرس اللي داز قبل كنا في les formes، HTML form، صرفنا كيفاش نكتبو ال form في HTML، فهمنا شنو هما هاد les attributs اللي تيكونوا في ال form. دابا غادي ندوزو لل input. Input هما الدرس ديالنا ديال اليوم. ال input عندهم علاقة ب les formes. Input تيكونوا وسط ال form، اغلبية ديال les inputs تيكونوا وسط ال form. Donc هاد الدرس غادي نقراو input types و ال input attributes. غادي نديرو واحد الشرح خفيف ونشوفوا لاش يصلاحو. غادي ندير لكم واحد الشرح الشخصي ديالي انا. الشرح ديالي انا هو ندوزو نيشان نشوفوا ال pratique. ال pratique هو اللي غادي يوضح لكم الامور. باش نقولوا ال input هما هاد الخانات البويض المستطيل الابيض اللي تيمكن لك تكتب معلومات معينة على حساب les ordres اللي حطيتي في هاد ال type هذا، يعني كل type الخصائص ديالو. هنا عندنا هنا username، password، email، age، birthday، يعني اسم المستعار، الرقم السري، البريد الالكتروني، العمر، وتاريخ الازدياد. هاد الخانات البويض هما ال inputs، كل input وال type ديالو. هذا username، هذا password، هذا ايميل، هذا age، هذا birthday. Les inputs تيتكتبوا كالتالي، هما ماشي بحال les formes، هما بحال l'image، بحال الصور. تتحل هاد الرمز هذا ديال اصغر من تتكتب input، وسطها تيكونوا des attributs هنا نشرحوهم، وتتسد بهاد اكبر من، وما عندكش هاد السده ديال ال input هادي بحال هكا، ما يمكنلكش دير بحال هكا. ما يمكنلكش دير بحال هكا بحال ال form، تتحل ال form تتسد form، شحال input تتسد input. هادي تطلع لك unexpected end tag input ignored، هادي غلطة. ال input المتصفح مبرمجها باش تكتب بهاد الطريقة هادي. وسط ال input قلنا عندنا des attributs، عندنا des attributs ثانويين بحال id و name تيكتب فيهم المطور ولا نتوما اللي تتعلموا، كتب فيهم اي سميه بغيتي شكون عندها دلالة بهاد ال input اللي عندك. اما ال type المتصفح تيفرض عليك شنو تكتب هنايا باش يفهمك وتفهمو. بحال دابا المتصفح قال لك اخويا هنايا تاريخ الازدياد، تاريخ الازدياد دير ليا type date، type date باش يبين لك هذا المستطيل هذا باش تختار تاريخ الازدياد على حسب التاريخ امتى تزاديتي نتا. Une fois تبدل هاد ال date لشي حاجة اخرى ما تيفهمكش المتصفح، تيبين لك input عادي فين تكتب كتابه عادية تخربيق. شيني ال date فاش تكتب داكشي اللي تيفهم المتصفح تيبين لك داكشي اللي بغيتي جا نتا. يعني كما قلنا ال type اجباري تكتب ال type اللي تيفهم المتصفح، donc هاد les types خصهم يتحفظوا: text، password، email، number، date. هادو هما les input types، انواع ديال les inputs. نترجمو دابا العربية. انواع المدخلات الاساسية. هاد les inputs هما المدخلات، فين مدخلات من ادخال، فين تيتم ادخال المعلومات. المعلومات قد تكون text، password، بريد الكتروني، رقم، تاريخ. الانواع ديال المدخلات كاين text، password، email، number، date، وكاين checkbox، radio، fill، range، color. غادي نشرحوهم كاملين. ها هما. غادي نديرو يعني باش كل وحدة تشد بلاصة. غادي نقسموهم بهاد السطور هادو باش كل وحدة تبان لنا كي مزيان. دابا عندنا كل input شاد السطر ديالو. عندنا مثلا غنشرحو input ب input، غنجيبو حتى ال email، password، username، كلشي نديروهم كاملين في بلاصة وحدة ونشرحو وحدة بوحدة. نبداو بال username. ال username شنو قلنا؟ عندنا type text، text هو text عادي، يعني جملة. اغلبية ال username شنو تتعني؟ ال username هو الاسم المستعار بحال اللقب، اي لقب يكون زوين ماشي عاوتاني داك تخسر الهضرة ودوك الالقاب ديال السبان. اللقب تيكون text، عبارة عن text فيه ارقام وحروف. بحال دابا هنايا coding boss مثلا، الزعيم ديال المبرمجين سميتك، تدير coding boss، اش قدير رقم. هذا username في text عادي. password، password type password، type password المتصفح شنو تيطلع لك هاد ال password هاد؟ تيطلعوا لك نقاط، حيت ال password ما خصوش يبان. باش يطلع لك هاد العين هادي باش تسويتي ما بين تبينو وتخفيه، باش تاكد واش ال password ديالك صحيح ولا لا. الا حيدتي هاد type password المتصفح تيرجعها عادي، ما تيبقاوش يبانو نقاط. عليها تتشوفوا فاش تكتبوا ال password ديالكم في شي site web تيطلع لكم النقاط بهاد ال type هادي password، بها تيطلع النقاط. دابا ندوزو لل email. ال email تتكتب مثلا شي حاجة تدير بحال هكا، خصو يطلع لنا واحد الرسالة. هنا تيطلع لنا المتصفح هنا واحد الرسالة تقولك please include arobase in the email address. هنا المتصفح تيقول لك زيد arobase، راه les emails حنايا تنعرفوهم تيكونوا فيهم arobase، و تيكون مور arobase واحد text .com. دابا هنا المتصفح درتيلو structure ديال الايميل الصحيحة، ما غاديش يطلع لك داك ال message. باش عرف راه بغيتي ايميل بهاد ال type هادي ايميل مزيان. دابا ندوزو لل birthday. ال birthday هي تيطلع لك هاد الطابلو هذا ديال تختار تاريخ الازدياد، تختار العام، النهار والشهر. مزيان، هذا سميتو type date. دابا غادي ندوزو ل checkbox، type checkbox. type checkbox هو هاد checkbox هذا اللي تيتشيكا. checkbox فين تيتستعمل؟ تيتستعمل هنايا في تسجيل الدخول. في تسجيل الدخول keep me signed in، تتقول المتصفح ولا المبرمج ديال هاد ال site هذا ملي غادي نماركي الدخول خليني مكونيكتي لشهر. باش يخليك مكونيكتي لشهر تتكوشي هادي، هذا checkbox بحال تتوافق على واحد الحاجة، بحال تتكونفيرمي، تتوافق على الموافقة تتكون بال checkbox. مزيان، قلنا لكم هاد ال type هذا ضروري تحفظوا هاد الانواع ديال هاد ال type، حيت une fois تبدل شي حاجة ولا تكتبها بطريقة غلطه صافي تتحيد هذيك الفعالية ديال ال checkbox. ندوزو لهاد select type radio. هنا قال لك اختار الفاكهة اللي عزيزه عندك، select your favorite fruit. في type radio في select يمكن لك تسيليكتي وحده، الى اختاريتي تفاحة تطير ديال البنانه، اختاريتي بنانه تطير ديال التفاحة. المهم كاينين امثلة بزاف، تفاحة بنانه، تقد تزيد مثلا هنايا خيزو. مثلا خا خيزو من الخضار، خيار. هنا تقد مثلا fruit دير الخضار، اختار احسن خضرة عندك، شو تخليه يختار. المهم الميزة اللي فيها هي تتختار وحدة، يعني اختاريتي هادي تطير الاخرين. هادي هي select. دابا ندوزو لل upload. Upload type file. Type file باش يقرا المتصفح type ديال ال file، تيطلع لك هاد البوطونه هادي هي اللي تخليك تختار ال file اللي بغيتي، سوا صورة سوا PDF، سوا باش دير له تحميل. تختارو تيدير له تحميل وتطلع لك السمية ديال داك ديال ال file اللي اختاريتي هنايا. الا حيدتي type file رديتيها مثلا غير درتي شي غلط في الكتابة تطير ديك ال bouton. يعني كاع هاد les types هادو مجبر انك تكتبهم كما تفهموهم من المتصفح. عاودتها بزاف د المرات باش تعقلوا عليها. Range، range هي هادي اللي تدير لي من اليسر من 0 حتى ل100. نحيدو هاد les attributs اللي غير مهمين. Min و max. دابا ال volume بحال دابا داك ال volume ديال الصوت، تنقص من الصوت تزيد في الصوت. هنا هاد type range تيكونوا مع des attributs تيمشيو معاها، فيها ال min و max، يعني الصوت بغيتو zéro يعني ما تتسمع والو، ولا max يعني مجهد بزاف. جريتي لحد تيولي zéro، طلعتي الفوق تيولي 100، جبتي الوسط تيولي 50. ال input الاخر هما les couleurs، الالوان. الزائر اللي عندك في الصفحة ولا المستخدم تقول له مثلا اختار لون المفضل عندك، باش يختار لون تدير type color. Type color تسهل عليك الخدمة، تعطيك واحد ال carreau تكليكي عليه تختار اللون اللي بغيتي. راك تتشوف الانواع ديال الالوان وتتختار اللون اللي بغيتي. مزيان، نتمنى تكونوا فهمتوا كاع هاد الانواع ديال les inputs و les types اللي كاينين. دابا غادي ندوزو des attributs اللي تيمشيو مع هاد les types هادو، واللي ضروريين، ماشي ضروريين يكونوا، ولكن ضروريين يتكتبوا كما قريتيهم. يعني هادو تيتحفظوا، هما هادو سمات الادخال. فيهم required، placeholder، min max number range و max length. كاينين وحدين اخرين غادي تقدو تصادموا معاهم مع الوقت. Required يجعلوا الادخال الزاميا. بحالاش مثلا عندنا هنا required، جينا اخويا قلنا للزائر اللي دخل عندنا الموقع ديالنا، عندنا مثلا هاد ال username بغينا required، يعني الزامي انك تدخل، وما دخلتيش ما غيخدمش. بحالاش مثلا هنا عندنا الايميل هنا required، يعني شنو؟ يعني ضروري تدخل شي ايميل هنا، الا ما دخلتيش تيطلع لك هاد ال message هذا تيقول لك please fill in this field. علاش؟ حيت دايرين له required، خصك تا تدخل البريد الالكتروني عاد يمكن لك تبرك على هاد الزر ديال الدخول. يعني هاد required تتولي عندك الزامية باش تدخل شي حاجة في هاد المستطيل الابيض هذا. هادشي علاش تستعمل required، يجعل الادخال الزامي. Placeholder، placeholder هي اللي نحطوها باش تبان لكم هنا. دابا تيبان لكم هاد المستطيل خاوي من الداخل. ملي تدير placeholder مالو ما بغاش، درناه في ال label، درنا واحد الغلط سمحولنا. هنا هاد required ما تتكونش في ال label، تتكون هنايا في ال input. وال placeholder تا هو هاد l'attribut ديال placeholder تيكون تا هو في ال input. هنا كما قلتي هاد المستطيل خاوي، ملي تدير placeholder. تيبان لك هنا واحد ال text هنايا على حساب انت شنو بغيتي، please enter your username ولا please enter your name، المرجو ادخال الاسم، l'anglais، عربية اللي بغيتي. هادي هي ال placeholder. حيدتيها تيتحيد هاد ال text هذا. ايوا هاد placeholder تتزيد شوية الجمالية هنايا، تيتزادو في هذا effet بال JavaScript. هل مثلا نشرح لكم les effets اللي تيتزادو في داك ال placeholder. شوف مثلا جوجل، هاي placeholder هي هاد email or phone. فاش تجبلك هنايا باش تدخل، تقد تزيد هاد l'effet باش تطلع لك هنا الفوق، تولي بحال تقولوا تولي مستيلي. هادي هي ال placeholder. مزيان، خليناها في ال placeholder. ال max length، max length راه اللي تيفهم l'anglais يفهم. ال maximum ديال الطول، max length يضع حدا لعدد الأحرف التي يمكن إدخالها. يعني أنا في هاد مثلا في هاد ال username هذا جيت بغيتهم يدخلو ما يفوتوش ليا 5 4 ديال les caractères، يعني 1 2 3 4 5، وخا تبرك عليها في ال clavier ما تبغيش تبرك لك، حيت انا حددت شحال بغيت 4. يعني مثلا حمزة غادي تحبس في Z، ما غاديش تبغي تكتب حيت 4، هي الخامسة. انا الا بغيتي بنادم ما يكتبلكش الكتابة بزاف تتحدد له، تقول له خويا مثلا بغيت مثلا عندي واحد ال form باش يصيفط لي شي واحد شي رسالة بحال هنايا، هاد ال form هادي ديال ارسل رسالة. انا في ال message هنايا لقيت الناس يصيفطوا لي ميساجات طوال، جيت قلت لهم خوت صيفطوا لي message ما يفوتش 1000 caractère، يعني اختصر لي في داك ال message، ما فيه اللي يقرا بزاف، ديروا لي 1000 caractère ما تفوتوهمش. يعني تيبقى يكتب تيكتب تيوصل 1000 صافي تيحبس. المتصفح تيبدا يحسب له على حساب انت شنو امرتيه يحسب. هادو هما الانواع ديال les inputs و les types. Limit number of characters specifies the range min and max. Min and max راه شفناه هنايا في هاد اللعيبة هادي، في ال range min و max، يعني ال minimum وال maximum، ما يكونش قبل وبعد. بحال مثلا هنايا شرح اخر تقد تستعمل في العمر، fire radio checkbox color name age. هنا تقد تستعمل هاد ال min وال max تستعمل في العمر. دابا باش تقول له اقل عمر ادخل عندي 18 سنة، اكبر عمر يدخل عندي 70 سنة، يعني كاع الناس اللي يدخلوا عندك يكونوا محصورين ما بين 18 عام و 70 عام. يعني تجي هنا تكتب له 80 غادي يعطيك message. Value must be less than or equal to 70، يعني هاد الرقم هذا خصو يكون اقل او تساوي 70 كما درتي له هنا في ال max. هادو هما les attributs اللي تيتخدموا في ال input. Type وهاد les attributs الاخرين ال ID وال name قلنا هادو ثانويين لاستعمالات مستقبليه. نتمنى تكونوا فهمتوا الدرس هذا، input types و input attributes. وصلنا للنهاية ديال هاد ال tutorial هذا ولا الدرس هذا. ما تنساوش ديروا abonner، تفعلوا زر الجرس، اللي ما فهمش شي حاجة يسول في commentaire. حظ موفق للجميع، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.